كيما حكينا مع jury نتاع ال pitch، وقيت نعملوا طلة على les candidats نتاعنا et nos demi-finalistes زادا، كيفاش هما عاشوا التجربه، وين وصلوا لليوم، شنو عملوا جديد بعد 13 حلقة من ال pitch. وقيت نستقبلوا حسام، احمد ونضال. مرحبا الاولاد. Alors، شنو احوال سبورتوبيا؟ شنو احوالك احمد؟ شنو احوالك نضال؟ شنو جديد؟ Bon، الساعة قبل كل شيء يعطيكم الصحة على ال pitch، it's really really nice. تنحاول ما نحكيش anglais as much as I can. كلمة نضال amazing، exciting. اكيد في تياتر الحمراء amazing و exciting ال pitch. اي voilà، donc البرنامج هذايا بالحق كل مرة ترى حاجة جديدة اللي ديما تخرج رابح حاجة quand même. mais à propos startup نتاعنا، الحق زدنا قدمنا بالكدا، دبرنا معناها des marchés جدد، ال number of users نتاعنا زاد طلع بالكدا بالكدا، دخلنا زاد كيف في des projets جدد، زدنا nombre des partenaires نتاعنا، وان شاء الله تويكا قاعدين نحضروا في levée de fonds نتاعنا جديده. so اذا كان فما des investisseurs قاعدين يتفرجوا، هذا الوقت المناسب. و bien sûr اذا كان فما معناها نحن ستادي بوانتين we're very open to partnership، خاطر الهدف نتاعنا ال région MENA نتاعنا الكل نوليو نحن نكونتروليو فيها. donc اي انسان يحب يكون معنا في المهمة ذي مرحبا به. احمد. Déjà فاتك معاهم، قلت لهم نضال دخل l'anglais لتونس. دخل l'anglais لتونس. Donc bon، pitch يمكن اهم حاجة ربحتها منه هو رضايه الوالدين entre guillemets. علاش؟ خاطر en fait بعد الحلقة الاولى finalement عند امي بعد ما تفرجت فيها، شفت كيفاش ال jury تحكي على ال projet نتاعي، elle a été convaincue، يعني finalement اقتنعت بينا بالروحه، c'est bon، تهنيت عليا، فهمت؟ وكي بدينا نسجل وقت on était à 700 utilisateurs، on est à 5500 sans faire de la publicité, donc c'est plus ou moins bouche à oreille. On a eu notre premier client payant donc, dernièrement, donc ça va, ça avance. Très bien, bravo, je suis fière de toi, Ahmed. Merci. Alors, le sportif. مرحبا. Ça va؟ الحمد لله. En forme؟ ديما en forme. Ah باهي. سبورتوبيا شنو احوالها؟ سبورتوبيا اكيد بعد ال passage نتاع ال pitch، donc قدمنا كيف كيف، عندنا des partenaires جدد، زاد كيف كيف عندنا des opportunités جديده، que ce soit في تونس وحتى لبرا grâce لل passage نتاعنا في ال pitch. كيف كيف عندنا des vues جدد، عباد قاعدين يترينيو معانا توا. ولا من الاول كانت فما مشكلة puisque l'en ligne حاجة جديده، donc من الاول يقول لك ما يجربش، mais من بعد ما شاف التلفزة وفما crédibilité تاع السبورتوبيا، برشا عباد ولاو يترينيو وقاعدين نقدموا بالكدا، voilà. Très bien. انا نتمنى لكم bien sûr التوفيق.